شو عم يعملوا هدول؟ عم يصلحوا ريتشو، شو عم يعملوا الأولاد؟ واحد بيطفي السكوتر الثاني بشغله، برجع هاد بيطفي برجع. ايوه. انا بس واقف عم اتفرج عليهم. يا عيني. يا عمري. هذا ما خاف، لا هلا خاف. ما خبرتوني لشوف شلون عجبتكم البطيخة حبايبي؟ ها عجبتكم الطبخة؟ والله غير شكل. يا عمري عجبتك الهدية تبعي عيد زواجنا؟ كل شيء راح يجربه حتى كمان راح تعجبه. اكيد انتظروا الفيديو بكره ان شاء الله. راح تعجبهم اكيد. طبعا العيلة كلها حبت البطيخة يعني والطبخة كلياتها. بطيخة، حبينا اللي بقلب البطيخة. انه بقلب البطيخة، بس المهم انه ما تروح يعني تعبي على الفاضي وتكون مفاجأة بتستاهل. لا انت يعني محضرة، يعني انا قصدي مو قصدي شيء. مو انت قلت لي محضر مفاجأة حلوة، بس انه هلا حبيبتي، اليوم ماشية حاطين صحن مكسرات وهي وخلصت. لا اليوم ايه، بس قلت لي قلت لي محضر مفاجأة لقدام، لهيك اجلته. حبيبتي بس كنت عم بسبحك شوي، طلعتي ما بتعرفي تسبحي يعني. يعني ما في مفاجأة؟ والله ما بعرف، خليني اشوف، خليني اشوف. بلش شو؟ خليني اشوف حبيبتي. بعد ما اكلت البطيخة وصارت ببطنك. لا انا صرتي بتخوفي. لا انا حبيبي ما قصدي، انا اكيد ما عملت لك البطيخ كرمال يعني مفاجأتك، بس انه هو وعدني. لا ريتشو هو يعني انه عم يمزح معي هلا، عرفتوا كيف؟ هو بيوفي بالوعد بالعكس، ولا بحياة عمره قال لي بوعدك بشيء او عم حضر لك شيء. حبيبتي يا عمري يعني انا بعرفك قنوعة. ايه انا قنوعة يعني اكيد. ممكن اقدم لك وردة حمراء. ايه اكيد، انا ما حكيت على الهدية. ما بتحكي شيء، ما انا عم بحكي على المفاجأة، ما حكيت شو الهدية. جايب لك، بتعرفي شو يعني جايب لك وردة حمراء؟ بتعرفي شو يعني جايب لك وردة حمراء؟ بعد كل التعب والبطيخة والشغل بتقلي وردة حمراء؟ انت مو قلت لي انه حتغير، انه حتأجل عيد زواجنا لانه انت عم تحضر على مفاجأة كثير كثير حلوة وما زبطت معك بيوم عيد زواجنا؟ ما كل سنة بصير معي نفس الموضوع، بكون هو انا عم بقول لك عم احضر، بس لا، بس كنت عم باخذ نفس، لسه ما صار لي شيء طالع من عيد ميلادك، فبتنفس بعدين. اتنفس. شو اسمه، عرفتي؟ ما في مشكلة. خلص تكرم عينك، احلى مفاجأة وما صارت غيره. سلامتك كبرني. اخي نحن البنات بنحب المفاجآت، في حدا ما بيحب المفاجآت؟ والله روح قلبنا المفاجآت نحن. خليلي البطيخة جابت نتيجتها. وهلا بعد ما امنت على المفاجأة بدي اخبركم انه نزلنا فيديو على قناتنا العائلية، اضغطوا هون على الرابط وروحوا احضروا الفيديو وشوفوا شو عملنا بعد عيد زواج، عيد ميلادي قصدي، انه الروتين اللي عملناه. الله الله.